Donc هنا عنا la page 119 je rédige يعني نقوم بلا production écrite نتاعي ولا la rédaction. نشوفوا هنا واش هو المطلوب منا. Le responsable des scouts de ton quartier te désigne avec 3 autres chefs de section afin de lancer une campagne de reboisement à travers la commune, dans le but d'encourager les citoyens à participer à cet événement. Chacun de vous créera un podcast sur les étapes à suivre pour planter un arbre. Vous rédigerez un paragraphe sur lequel vous vous appuierez pour réaliser votre enregistrement sonore. L'auteur de la meilleure production sera récompensé. كما تشوفوا هنا واش راه يقول لك المسؤول نتاع لي سكوت يعني مسؤول نتاع الكشافه دو طون كارتي نتاع الحي نتاعك te désigne avec 3 autres chefs عينك انت وثلاث اشخاص اخرين afin de lancer une campagne de reboisement من اجل يعني اطلاق حمله تشجير. فوالا الكومباني هي حمله تشجير reboisement هو تشجير à travers la commune يعني حول البلديه نتاعكم dans le but d'encourager les citoyens يعني الهدف من هذا الأمر هو أن نشجع المواطنين les citoyens à participer à cet événement. نشجع المواطنين أنهم يشاركوا ويساهموا في هذا الحدث. Chacun de vous créera un podcast sur les étapes à suivre pour planter un arbre. Donc أنا الحاجة الأولى مطلوب مني أني نقوم ولا نقدم بودكاست. Donc الحاجة الأولى هي أني نكتب لا برودكسيون إكريت تاعي يعني نكتبها على ورقة نقراها مليح نفهمها. لازم أن نتعود أني نقراها بطلاقة وبعدها نسجل روحي وأنا نقرأ في هذيك لا برودكسيون إكريت نتاعي وبهذا نتحصل على enregistrement sonore وهذا الانريجسترومون سونور هو لو بودكاست. هنا لا برودكسيون إكريت تاعي على واش راح تتحدث de vous créer un podcast sur les étapes à suivre pour planter un arbre. لازم هاد لا برودكسيون إكريت تاعي تكون تتحدث على المراحل اللي لازم نتبعوها باش نقوموا بالتشجير ولا باش نزرعوا شجرة. كما مطلوب منا vous rédigerez un paragraphe يعني حاجة الأولى نقوموا بكتابة الفقرة نتاعنا اللي راح نعتمدوا عليها في التسجيل بعدها نقراها مليح ومن بعد نقوم بالتسجيل الصوت نتاعي وانا نقرا في هذيك الفقره وهكذا نتحصل على لو بودكاست. لوتور دو لا ميور برودكسيون سورا ريكومبونسي يعني الشخص اللي راح تكون لا برودكسيون تاعه مليحه ولا لو بودكاست تاعه جيد راح يتحصل على جائزه. بما انكم راكم تدرسوا عن بعد مستحيل انكم تحصلوا على جائزه. دونك هنا نشوفوا هنا لا بوات اوتي الكلمات اللي راهم يوفروهم لنا اللي نقدر يعني نستعملهم في لا برودكسيون إكريت تاعي. En m'aidant du coffre à mots, je réalise une meilleure production écrite. كما تشوفوا هنا يعطونا دي نون أسماء يعطونا دي فيرب أفعال ويعطونا دي adjectifs صفات. فوالا كذلك هنا كما تشوفوا هذا الطابلو دو ليفالواسيون نستحقوه بزاف باسكو هاد فوالا هادو نعتبروهم كوم دي كريتير دو ريوسيت يعني تعليمات ولا افكار اللي راح نتبعوهم باش نتحصلوا على يعني البرودكسيون تكون صحيحه وجيده. كما تشوفوا هنا اون انتروداكسيون واش لازم ندير لو تيم اي لا تيز. دون لو ديفلوبمون واش لازم نعطي دي زارغومون دي زيكزامبل امثله دي كونيكتور دو نيميراسيون هذوك لي كونيكتور اللي نرتبوا بهم لي زارغومون تاعنا كيما دابور انسويت انفان الى غيرها. لا سوبوردوني دو كونديسيون اداه الشرط. Le mode conditionnel, قرينا le mode conditionnel هو le verbe نديرو له la conjugaison في le futur simple ونعطو له terminaison نتاع l'imparfait. La concordance des temps يعني لازم نحترمو يعني les temps اللي نوظفوهم والترابط تاعهم. هنا في la conclusion je réaffirme la thèse نعاود نأكد على الفكرة نتاعي اللي راهي في l'introduction في المقدمة ولا نعاود الصياغة نتاعها. كذلك هنايا je m'évalue pour améliorer mon podcast. J'ai lu mon écrit à voix haute dans un lieu calme. Donc حاجة الأولى لما نكتب هذيك الباراغراف هذيك الفقرة الحاجة الأولى لازم نقراها بصوت مرتفع في مكان يكون يعني هادئ. J'ai bien articulé لازم يكون النطق تاعي نتاع كلمات صحيح وواضح. J'ai bien choisi la musique qui introduit mon podcast. لازم نختار الموسيقى اللي راح يعني نبدأ بها لو بودكاست تاعي
j'ai fait écouter mon enregistrement avant de le mettre en ligne. نعاود لما نسجل نفسي نعاود نسمع التسجيل نتاعي إذا كان جيد وما فيش نقائص يعني ومن بعد نقدموه. هذه هي يعني الطريقة اللي راح نقوم بها بلو بودكاست نتاعي. دوك نوري لكم لا ديمارش اللي راح نتبعوها، تبعوا معايا. بون انا قبل ما نبدا لا برودكسيون ايكريت نتاعي لازم نعرف واش هو المطلوب مني، نعرف واش هو لو تيم كيما تشوفوا هنايا. لازم نعرف سي كوا لو تيم، واش هو الموضوع اللي راح نتحدث عليه، سكو جو دوا فير واش لازم ندير، لو كونتوني واش هو المحتوى نتاع العمل نتاعي نتاع لا برودكسيون ايكريت. كيما هنا عندنا لو تيم لو ريبوازمون التشجير، سكو جو دوا فير واش لازم عليا ندير ان بودكاست، لو كونتوني دو سو بودكاست واش هو المحتوى نتاع هاد لونغيجسترومون سونور نتاع هاد التدوين الصوتي. المحتوى يكون يتحدث على لي زيتاب ا سويفر بور بلانتي ان اربر. فوالا لي زيتاب ا سويفر بور بلانتي ان اربر، واش هما المراحل اللي نتبعهم باش نقوم بعمليه التشجير. حنا تاني هنا لازم نشوفوا تاني ونتذكروا لا ستركتور دان تكست ارغيومونتاتيف، تركيبه النص المبني على الحجج. عندنا توجور تكون عندنا لانتروداكسيون، لو ديفلوبمون، لا كونكلوزيون. كيما تشوفوا لانتروداكسيون لازم دائما نذكروا فيها لو تيم اي لا تيز، يعني نذكروا فيها الموضوع ونعطوا الفكره نتاعنا حول هذا الموضوع. لو ديفلوبمون هو دائما يكون عباره على دي زارغومون، لكن احنا في الديفلوبمون تاع اليوم راح نتحدثوا على لي زيتاب ا سويفر بور بلانتي ان اربر. لا كونكلوزيون واش نديروا فيها، ريافيرماسيون دو لا تيز، اعاده صياغه لا تيز تاعي اللي مديتها هنا الفكره نتاعي، او اون ايدي جينيرال ولا نمد فكره عامه حول الموضوع. كيما تشوفوا هنا راني درت لكم انايا فوالا ان بوتي باراغراف ولا ان بوتي تكست اللي يتحدث على لو ريبوازمون. بون الحاجه الاولى باش ندير ان بودكاست، الحاجه الاولى لازم نكتب الفقره نتاعي، نكتب لا برودكسيون ايكريت تاعي، نتبع لا ستركتور تاع لو تكست ارغيومونتاتيف، نتبع التركيبه تاع النص المبني على الحجج، نحط الموضوع نتاعي الفكره نتاعي الى غيرها. بعدها نقرا هذاك لا برودكسيون ايكريت تاعي نقراها، ولازم يعني نتمكن من القراءه نتاعها بشكل جيد، ومن بعد نسجل الصوت تاعي وانا نقرا في هذيك لا برودكسيون ايكريت، وهذا يعتبر ان بودكاست. هذاك التسجيل نتاعي وانا نقرا هو لو بودكاست. بون كيما تشوفوا هنا في لا برودكسيون ايكريت كالعاده راه عندنا اون انتروداكسيون، لو ديفلوبمون و لا كونكلوزيون. في الانتروداكسيون تكلمت لكم يعني عطيت لكم لو تيم، وكذلك عطيت لكم الفكره نتاعي. انا ديريكتومون ما ذكرتش هنا لو ريبوازمون، تحدثت على لا ديفوريستاسيون. لا ديفوريستاسيون هي قطع الاشجار ويعني وازاله الغابات الى غيرها. كيما تشوفوا هنا لا ديفوريستاسيون ا توجور مي نوتر بلانيت اون دونجي. ازاله الغابات ولا قطع الاشجار دائما يعني وضع هذا الامر، دائما وضع الارض نتاعنا ولا نوتر بلانيت فوالا الكوكب نتاعنا اون دونجي، في خطر. il faut donc agir en plantant des arbres. لازم اذا تكون عندنا رده فعل، ولازم نتحركوا. كيفاش نتحركوا؟ en plantant des arbres، عن طريق يعني حملات تشجير. هنا ندخلوا في الديفلوبمون. pour planter des arbres nous devons suivre les étapes ou bien des étapes. pour planter des arbres nous devons suivre normalement هنا des étapes. فوالا دونك هذه هي باش نقوموا بالتشجير ولا باش نزرعوا اشجار لازم نتبعوا مراحل. دابور اولا راكم تشوفوا لي زيتاب راني كلاسيتهم بار دي كونيكتور دو نيميراسيون. دابور اون كروز ان ترو اوسي لارج اي بروفون. اولا نحفروا يعني حفره على شكل ثقب، يعني يكون لارج يكون واسع اي بروفون عميق. ensuite on dépose la plante dans le trou. من بعد واش نديروا؟ نوضع هذه الشجره هاد لا بلانت دون لو ترو، في هذاك يعني الحفره اللي درناها، اون فيون اسكيل سوا دغوات. ولازم نحرصوا على انه الشجره نتاعنا تكون دغوات، يعني تكون بشكل مستقيم. puis on doit remplir le trou par des couches successives. بعدها لازم هذاك لو ترو نتاعنا لازم يعني نملؤوه بطبقات يعني عديده من التربه avec la terre qui a été mise de côté، بهذيك التربه اللي وخرناها على جهه. باسكو احنا لما نحبوا نقوموا بعمليه تشجير اولا راح نحفروا يعني وهذاك لما نحفر انا لما ندير ان ترو راح ندير التربه على جهه،
ونغرس الشجرة تاعي، من بعد هذيك التربة نعاود نرجعها فوق جذور الشجرة les racines. Donc هذه هي on doit remplir le trou par des couches successives avec la terre qui a été mise de côté اللي كانت وضعناها على جهة en recouvrant bien les racines وذلك بتغطية الجذور يعني جيدا. Enfin أخيرا il faut compacter légèrement le sol لازم نضغطوا يعني برفق على الأرضية اللي تكون محيطة بالجذور et arroser abondamment et en profondeur يعني ونسقوا هذيك النبتة يعني بوفرة يعني يكون الماء وافر وكذلك عميق يعني لازم نحرصوا انه المياه توصل حتى للجذور المغروسة. هادو هما لي زيتاب. نروحوا درك لا كونكلوزيون. هو كيما شفتوا في الطابلو نتاع لا باج 119 طلب منا انه نوظفوا لا كونديسيون وكذلك لو مود كونديسيونيل يعني لازم اني نستعمل جملة شرطية ولازم يكون عندي على الاقل فعل يعني مصرف في لو كونديسيونيل بريزون. كما تشوفوا هنايا si on luttait contre la déforestation notre planète serait moins polluée. هنا استعملت سي راهي أداة شرط فوالا. هنايا بون هاد الجملة راهي أداة شرط راهي هنا استعملت لا كونديسيون فوالا بروبوزيسيون سيبوردوني دو كونديسيون و لو فيرب تاعي هنا سوغي راهو كونجوغي في الكونديسيونيل بريزون. هنا المعنى تاعها لو أننا يعني حاربنا تقطيع الأشجار وإزالة الغابات لكانت الأرض اليوم يعني أقل تلوث. يعني هذه جملة شرطية يعني تمنينا أنها تحدث ولكنها لم تحدث يعني راهي في لو باسي هنايا. لو أننا يعني الأمر لم يحدث. هنا راه عندنا لامبارفي كما تعرفوا سي بلوس امبارفي تعطينا كونديسيونيل بريزون. Si on luttait contre la déforestation notre planète serait moins polluée. donc هذه هي راني وظفت لكم لا كونديسيون او لو مود كونديسيونيل. هذه هي الفقره نتاعنا يعني ولا لا برودكسيون اكريت تاعنا. انا واش راح ندير؟ راح ندير لكم كيفيه يعني انشاء بودكاست نفس راح نعتمد على هذه لا برودكسيون اكريت وندير لكم فيديو باش تعرفوا كيفاش ديروا ان بودكاست. اذا الان راح نقوموا بالتدوين الصوتي تاعنا. واش راح ندير؟ انا راني جبت جهاز اخر حطيت لونغيسترور. واش راح ندير؟ نقرا لو تكست تاعي او ميم طون راني نسجل في الصوت نتاعي ونسمع هذاك التدوين اللي هو عباره التدوين الصوتي اللي هو عباره عن بودكاست. راح نبدا. La déforestation a toujours mis notre planète en danger. Il faut donc agir en plantant des arbres. Pour planter des arbres, nous devons suivre des étapes. D'abord, on creuse un trou aussi large et profond. Ensuite, on dépose la plante dans le trou en veillant à ce qu'elle soit droite. Puis, on doit remplir le trou par des couches successives avec la terre qui a été mise de côté en recouvrant bien les racines. Enfin, il faut compacter légèrement le sol autour des racines et arroser abondamment et en profondeur. Si on luttait contre la déforestation, notre planète serait moins polluée. إذا بهذه الطريقة راني سجلت الصوت نتاعي وأنا نقرأ في هذا لا برودكسيون إكريت. هذاك التسجيل الصوتي التدوين الصوتي هو عبارة عن بودكاست. راح نخلي لكم تسمعوا التدوين الصوتي. إذا أنا الآن راح نوريكم الطريقة اللي سجلت بها لو بودكاست نتاعي يعني لونغيسترومون سونور اللي درته وكذلك يعني راح نخليكم تسمعوه. كما تشوفوا هنا هذا هو لونغيسترور اللي في الجهاز اللي جبته. لونغيسترور يختلف من جهاز إلى آخر في الشكل نتاعها إلى غيرها. مثلا هنا لما نضغط على النقطة الحمراء هذه يبدأ في التسجيل ولما نضغط هنا راني ندير له بوست توقيف. لما نضغط على المربع الأسود يعني هنا راح ندير توقيف وراح يطلب مني الجهاز إذا عفوا نحذف أو نحتفظ بالتسجيل. الآن احنا راح نحذفوا هذا. وهنا عندنا القائمة كما تشوفوا هنا عندنا القائمة نتاع يعني التدوينات الصوتية اللي قمنا بها. احنا نروحوا للتدوين الصوتي اللي قمت به. اسمعوا معايا. La déforestation a toujours mis notre planète en danger. Il faut donc agir en plantant des arbres. Pour planter des arbres, nous devons suivre des étapes. D'abord,
On creuse un trou aussi large et profond. Ensuite, on dépose la plante dans le trou en veillant à ce qu'elle soit droite. Puis, on doit remplir le trou par des couches successives avec la terre qui a été mise de côté en recouvrant bien les racines. Enfin, il faut compacter légèrement le sol autour des racines et arroser abondamment et en profondeur. Si on luttait contre la déforestation, notre planète serait moins polluée. إذن هذا هو التدوين الصوتي، هذا هو البودكاست. إذن كما شفتوا كانت تلك هي الطريقة اللي نسجل بها لونغيجسترومون تاعي اللي ندير بها التدوين الصوتي يعني لو بودكاست. وكذلك شفتوا لو بودكاست تاعي اللي قمت به لما سمحت يعني نقرا هذاك النص ومن بعد يعني نسمع الصوت نتاعي وانا نقرا فيه. هذاك هو عباره عن بودكاست. راني وضحت لكم الطريقه كيفاش تكون. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقه وان شاء الله تكونوا استفدتم من هذا الدرسين. نتمنى التوفيق والنجاح للجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.